السلام عليكم. بلا شك كتقلبوا على شقق في مشاريع جاهزة للتسليم، وبطبيعة الحال تكون في موقع استراتيجي وقريبة لجميع المرافق الأساسية والمواصلات، ويكون بثمن مناسب. هاد المواصفات اللي طلبتو كاينين في مشروع جنان أوراد في مراكش. شقق جاهزة للتسليم بمساحات مختلفة، كتبدا من 59 متر مربع، وكاين 78 متر مربع و94 متر مربع، وفيهم جوج او ثلاثة الغرف وصالون. بالنسبة للناس اللي ما عارفينش جنان وراد فين كاين، فهو قرب ماكدونالدز طريق كازا، وقريب ليه مرجان طريق كازا، وقريب ليه حي السملاليه وحي جليز الراقي. بالنسبة للثمن ديال هاد المشروع هذا هو 11000 درهم المتر مربع، والتسليم بطبيعة الحال راه في الحين. وبالنسبة للعماره اللي كتواجد فيها هاد الشقق هادو، راه فيها المصعد l'ascenseur، ومأمنة وجديدة. فاغتنموا هاد الفرصة هادي واتصلوا برقم الهاتف اللي بان لكم في الشاشة.